إذن 3 أهداف للزمالك، 3 نقاط جديدة في للزمالك في لقاء اليوم أمام طلائع الجيش، يرفع رصيده إلى 37 نقطة، يرتقي بمركزه في جدول الدوري الممتاز للمركز الثالث. 3-2 طلائع الجيش شوط تاني أفضل من الشوط الأول. محمد أشرف يحرز هدف ولا أروع من كده. أيمن حفني في الدقيقة 17 يحرز أول أهداف نادي الزمالك، ثم أيمن حفني أيضا في الدقيقة 29 يحرز الهدف الثاني. أيضا استنلي هدف رائع جدا في بداية الشوط، وفي الدقيقة 9 من بداية الشوط الثاني يحرز هدف رائع استنلي من كرة عرضية من معروف يوسف، زي ما حضراتكم شايفين يضعها على شمال حارس المرمى عماد السيد، ما يقدرش يعمل لها حاجة. ثم هدف أخير لمحمد أشرف من ضربة ثابتة على يمين أحمد الشناوي ما تسكن شباكه ب3 أهداف وب3 نقاط. ينتهي لقاء الزمالك وطلائع الجيش، أو طلائع الجيش والزمالك، في إطار مباراة الأسبوع 19 في استاد الدفاع الجوي، في شوط ثاني أقل من الشوط الأول فنيا لنادي الزمالك وأكثر فنيا لطلائع الجيش، وصافرة تحكيمية للكابتن محمد الصباحي، كابتن أحمد سليمان، كابتن عبد الحميد بسيوني. الزمالك كان يحتاج هذا الفوز معنويا على الأقل للخروج من سلسلة الأداء المهتز أمام الإنتاج الحربي وأمام يمكن النادي الأهلي قبل توقف الدوري الممتاز. زي ما قلنا برضو ان قبل المباراه ان كل فريق ليه ظروف. نادي الزمالك عنده ضغوط نفسيه وفنيه، والطلائع الجيش ضغوطه مش نفس مستوى نادي الزمالك. الضغوط النهارده الزمالك كان فعلا محتاج المكسب، لكن اللي اقدر اقوله في الناحيه الفنيه ان اي مباراه محتاجه في حاجتين مهمين جدا: التشكيل الامثل والتغييرات. التشكيل الامثل اللي هو موضوع نادي الزمالك، الطرفين في مشكله، هل هم ظروفهم ما فيش غير شوقي السعيد ومعروف يوسف عشان يلعبوا في المكانين دولت؟ هي دي المشكله اللي كانت النهارده في نادي الزمالك، الطرفين. والمشكله الاكبر اللي كانت ممكن تضيع المباراه التغييرات في الشوط الثاني اثرت في نادي الزمالك، كان ممكن بالسلب يعني. كان ممكن تؤدي لخساره الجيم اللي انت النهارده راجل متقدم 3. ليه النهارده انا ما عنديش الفكر ده؟ اما اكون انا كسبان اروح وازود والمساحات كلها تتفتح، بغير من واحد من الثلاثه اللي هم ضاغطين الاربعه، اللي هو ايمن حفني ومصطفى فتحي وستانلي وباسم مرسي، ضاغطين على خط الظهر ومستغلين الخطا الكبير لطارق يحيى النهارده. اللي لو طارق يحيى قفل الجنبين دول كويس كان ممكن ما كانش زمت الثلاثه. عاصم وعصام واحنا قلنا عليه برضو قبل المباراه، لو كان قافل دول كويس جدا كان ممكن بنسبه كبيره النهارده ما يخسرش المباراه. فما انت النهارده شلت ايمن حفني، ريحت الديفندرات، ضيعت الاثنين القلب. النادي الجيش بدا يضغط، كان ممكن يوصل اكتر من هجمه. عملت تغييرات كويسه وديت احمد عيد الناحيه الثانيه، لكن مع انه انا برضو كابتن رأي في حته احمد عيد، انا الناحيه الشمال كنت شغال كويس جدا. ايه اللي يخليني الخبط باثنين او مره مودي واحد ناحيه اليمين وودي احمد عيد ناحيه الشمال؟ ما انا النهارده مجتهد وعامل خطوره في هذا المكان ده، برضو اثر برضو على الكابتن طارق يحيى. عودة السلي للتهديف كابتن عبد الحميد من عرضية رائعة المعروف يوسف. الكل توقع بعد هذه النتيجة أن الزمالك هيزيد من هجومه، يصبح أكثر هجوما على طلائع الجيش، وطلائع الجيش هيحاول يخرج بأقل نتيجة، لكن حدث العكس. الزمالك يمكن أجرى تبديلات دفاعية، واحد كان مضطر ليهم مع بداية الشوط بنزول توفيق بدل دونجا، ثم إبراهيم صلاح بدل من أيمن حفني، وأخيرا محمد إبراهيم بدل من مصطفى فتحي. خرج أيمن حفني ومصطفى فتحي وخرجت معها الخطورة على مرمى طلائع الجيش. شوف يا كابتن، أنا عايز أقول لك حاجة يا كابتن، إن المباراة خلاص الزمالك فاز فيها في 3 نقاط، فمبروك في الفوز طبعا. إنما لما نيجي نتكلم يا كابتن على مباراة الشوط الثاني، لا الشوط الثاني فيه متغيرات كتيرة جدا حصلت يا كابتن خالد في المباراة. تفوق فيها الكابتن طارق يحيى من الناحية الفنية وطلائع الجيش من الناحية الفنية، والتغييرات اللي أجراها كابتن طارق يحيى كلها تغييرات غيرت من سير اللقاء. صح. وتغييرات الكابتن محمد غيرت للأسوأ في نادي الزمالك. يمكن انت لما غيرت دونجا، طب خلاص دونجا اضطراري، مع ان دونجا كان ماشي كويس قوي مع ايمن حفني وكانوا قافلين قلب الملعب. دونجا انا لسه بقول كابتن خالد، دونجا في علامه استفهام. دونجا ما لعبش اساس في نادي الزمالك السنه دي، لكن كميه اصابات كبيره جدا. ايه السبب؟ ده برضه لازم الجهاز الفني يشوفها. بيصاب بنسبه كبيره قوي، غير الناس طبعا المصابه زي عم حسني وزي الباك ليفت في نادي الزمالك فتحي. كميات. بس النهارده دونجا بيلعب ليه كتر اصاباته ديت يعني. اتفضل. يمكن عايز اوضح كمان يا كابتن خالد ان انت غيرت كمان طريقه اللعب. يعني انت كسبان 3-1
وعندك الثلاثه اللي تحت راس الحربه عاملين لك خطوره ومستغلين المساحات اللي كابتن طارق يحيى مديها لك، وخلف الباكين خلف عاصم وخلف عصام الاثنين طايرين معظم الوقت، فعندك مساحات تقدر تستغلها كويس جدا في وجود الثلاثه اللي موجودين. طب انت غيرت اضطرار احمد توفيق بدونجا، مع ان احمد توفيق ما كانش التغيير الامثل، كان المفروض يبقى ابراهيم صلاح هو اللي مكان دونجا عشان الاثنين يبقى عندهم الحته الدفاعيه عاليه جدا، ويسيب المساحه للثلاثه اللي قدام للتفرغ في الحته الهجوميه. فانت كمان لما جيت غيرت التغيير الثاني نزلت ابراهيم صلاح بدلا من ايمن حفني. طب محمد ابراهيم كان دوره في الفتره دي كان هيبقى افضل، وتحافظ على محمد ابراهيم وستانلي ومصطفى فتحي لاستغلال المساحات. كابتن طارق يحيى قدر ان هو يستغل هسامي في تغييره، عموري اثنين لعيبه كويسين جدا. لو شفت هتلاقي في تسديده لحسن يوسف على الشناوي شالها بصعوبه، تسديده احمد عيد، تسديده لاحمد عيد شالها الشناوي بصعوبه. كان الطلائع مستغل امكانيات الحته اللي هي برضو خلف معروف وخلف شوقي السعيد، الاثنين اللي هم اساسا الحته الدفاعيه عندهم ما كانتش على المستوى الكبير. فتغييرة الاداء وتغييرات الفنيه ادت للهبوط الفني في نادي الزمالك، بخلاف كابتن طارق يحيى اللي عمل شوط ممتاز جدا، تغييرات قويه. كابتن طارق يحيى، تعال نشوف الكابتن طارق يحيى مع زميلنا احمد المصري بعد نهايه اللقاء، ويمكن سجل معه هذا الحوار بنهايه هذا اللقاء وفوز الزمالك ب3 أهداف مقابل هدفين. قال ايه الكابتن طارق مع زميلنا احمد؟ يعني بيقول الحمد لله والشكر لله على كل حال. النتيجه الطبيعيه انا بقول 2-2، يعني احنا تعادل 2-2. الجون الثاني بتاع نادي الزمالك مش جون خالص، اللايمان طبعا ما خدش باله او ما شافهاش، والحكم برده ما شافهاش، لكن بنقول الحمد لله والشكر لله ضغطنا الزمالك بشكل كويس الشوط الثاني، وعملنا الشوط الثاني افضل يعني الحمد لله من الزمالك كتير. حتى بدنيا الولاد واقفين على رجليهم، يعني بتتكلم على بدنيا مع نادي الزمالك، انت ضاغط نادي الزمالك لغايه اخر دقيقه 90 ومضيع جون. دقيقه 90 كان ممكن جدا لو عيد ركز في الباص كان ممكن هسام يجيب جون، لكن بقول الحمد لله بشكر الاولاد على ادائهم. شايف ان هي اخطاء دفاعيه من فريق طلائع الجيش ولا مهاره زايده من ايمن حفني هي اللي تسبب في احراز الهدفين؟ لا هو كسل مننا، يعني هي كسل اكتر، لان هو كان ممكن جدا ما يلعبهاش كده بالاريحيه دي. يعني هو ايمن خد وقت شويه في ان هو يحط الكوره في الجون، سواء الاولاني او الثاني، بس الثاني انا بقول لك هاند بول باين والناس تشوفها في الاستوديو طبعا، كباتن الكبار في الاستوديو. لكن تتحمل اخطاء النهارده؟ مين؟ حارس المرمى النهارده يتحمل اخطاء؟ لا خالص ولا هدف استالي؟ ولا هدف استالي ولا هدف اي حد. الراجل كره مرفوعه وبعيد عنه تماما، وكره قريبه جدا من المسافه، قريبه بين استالي وعماد. هي خطا مننا احنا الاثنين المساكين، كان لازم ننط مع استالي اكتر من كده. لكن بقول الحمد لله الشكر لله. احنا بقالنا 20 يوم ما كانش فيه ماتشات خالص من ساعه ماتش الشرقيه. ادينا النهارده ماتش، انا في اعتقادي ان احنا ادينا ماتش افضل من نادي الزمالك، وكان ممكن جدا على الاقل النهارده يطلع على الاقل حاجه التعادل 2-2. الضغوط اللي على الجهاز الفني لنادي الزمالك والبدايه الهجوميه، ايمن حفني، مصطفى فتحي، ستانلي، باسم مرسي، خلى حضرتك تتعامل مع المباراه ازاي النهارده؟ انا متوقع هذا الكلام، انا قلت للاولاد، قلت انت نادي الزمالك خسران ماتش الانتاج وهينزل النهارده شرس وفي ضراوه وفي صحيح الكلام اتعمل الشوط الاول، لكن الشوط الثاني ما اتعملش. احنا كنا اكثر ضراوه واكثر شراسه، وانا قلت لهم ان احنا لازم الشوط الاولاني بالذات على الاقل لازم ينهي على الاقل يا كسبانين يا متعادلين، وده اللي كان حصل. يعني احنا تقدمنا بهدف وكان ممكن يجيب هدف الثاني، لكن للاسف الشديد جا جونين كده، منهم هدف طبعا زي ما قلت لك مش جون لكن او هاند بول يعني. لكن بقول الحمد لله بشكر اللعيبه على ادائها، وان شاء الله اخيرا كابتن طارق يمكن بيتعرض للاسباب التافهه دي كل ابنائنا الاهلي وابناء الزمالك، ان طبعا كابتن طارق يحيى ابن ابناء الزمالك، وناس حورت وحولت الكلام لما حضرتك بتتكلم عن ان نادي الزمالك لو كسب الانتاج وطلائع الجيش المباراه القادم هيوصل للمنطقه الدافئه. الناس قالت لا ده هيكسب عن كلامك. بص يا عم، انا مش برد على التفاهات دي، فاهمني؟ انا كل اللي قلت نادي الزمالك عنده ماتشين مؤجلين، وخاصه ان هو عنده ماتش مع المقصه المنافس، لو كسب المقصه ممكن جدا يخش في المنافسه اكتر من كده، ده اللي انا قلته. فلو كسب الماتشين، ما بقولش ان هو هيكسب، وانا مش راجل مش منجد. طب احنا النهارده نكسب، النهارده احنا نكسب الزمالك مستريح جدا، لكن للاسف الشديد ما استغلناش الحاله اللي فيها نادي الزمالك النهارده بالشكل المناسب. لكن التفاهات دي انا ما بردش عليها، والاداء الولاد النهارده واصرارهم على المكسب واصرارهم ان هم على الاقل يتعادلوا مع نادي الزمالك في الشوط الثاني، والتسيد الشوط الثاني هو اكبر رد على هذا الكلام. اشكر حضرتك ان انت سواء في المكسب او الهزيمه عندك القدره على الرد والمواجهه، بشكرك منك دايما كل التوفيق. حبيبي ده حقكم علينا، شكرا. شكرا مشاهدينا، والان عوده سريعه مره اخرى للزميل خالد لطيف واستاد النيل.